هانتوما اخوان، بلاصة الشاكمة هي وسعناها، بلاصة l'essence هي وسعناها. كما قلت لكم، ال chignole orange، ها الغبابره، رجعنا كلنا غبره. ايه، دار تيربو ونضربوه بالبرد ان شاء الله. شوف معايا اخوانا، 110، culasse 110، cylindre 110. هي راه حليناها، ما مكتوب فيه والو. غادي نحيدوه الفلتر، غادي نقيوه، خليه داك الفلتر بحال الاخر. مصاف شي وموسخ، تراب يقدر يخنق الموتور. اخوان، السيد 110 قداش، اللهم بارك. ها ال culasse 110 تا هو، فهمت شكي واسع من هنا هنا، تا هو واسع. ان شاء الله غادي نركبو ال culasse، راه هو غنخويو هاد ال culasse في داك ال culasse، غنحيدو هاد السيلان 110 ان شاء الله. شوفوا معايا، هي 110 اللي غنحيدو ان شاء الله. هذه هي 49 اللي غنركبو. هاد 49 راه كبيرة ماشي صغيرة. شي فرق بينها وبين هادي حتى شوية، ماشي بزاف شي فرق. هادي راه غنركبو ان شاء الله. هادي 2024، شيا في بروكان 600، راهي 600. ماشي بروكان 110 راه كيعاون مخير، احسن من 49 ولا 70. 110 راه كيعاون في العقبة، كيعاون في الطريق، كيعاون الماكينة مخيرة. ها هو اخوان، ركبنا ال joint ديالو، درنا ليه l'hermétique. ها هي l'hermétique كولا، وهادو ضروريين، les guides ضروريين. ها نشوف الفرق بين هذا والفرق بين هذا، حيت تلقى مشاكل مع صحاب الحال. ودابا غادي تحية ديال المخزن احتراماتي. هي 49 نركبوها ليه ان شاء الله، اللهم بارك. واحد هو اللي مشي قانوني الخوت. وياه، هانتوما اخوان كي كتشوفوا معايا، ها 49 ركبناها هي. هذه 49 زايدة نغزه وكبيره هنا في الدورة ديالها. calage هو قادينا عليه calage. ها هو ال culasse 49، غرفة الاحتراق هي كتبان لكم صغيرة، وها هي الغرفة الاحتراق ديال 110 كبيرة. هذه 110 درنا لها بحال 110 هنايا، الفواهه ديال هاد الفواهه ديال بلاصة l'essence هاي وسعناها، وبلاصه الشاكمه حتى هي وسعناها بحال 110. هذه 110 وهذه 49 كما قلت لكم، شي وسعناها، وهنا بلاصة l'essence راه وسعناها. وهاد الغرفة الاحتراق كما قلنا لكم راه صغيرة. دابا هذه غنركبوها ان شاء الله وغتشوفوها. الفلتر هو راه تغسل، شوفوا معنا هذا صدر الموتور راه غسلناه، كان كيكمي بزاف، كان كيتكيف شي غنقى، خاص يكون نقي بحال هكا. هذا راه تغسل، غسلوا الفلتر، خاص ديما يكون نقي باش الموتور ما يتخنقش. اش بان لك من الموتور؟ داكشي ناضي كناضي، تبارك الله عليك ودي السعادي. الله يحفظك. داكشي ناضي كناضي. سير الله يسخر. المهم تركب على الموتور وكمل لهم. يا سيدي مرحبا. هانتوما اخوان، ال calage ها هي التشريطه مع التشريطه، وهي T مع التشريطه هادي. دابا غادي نسدو هادشي وندير لكم en marche وتشوفوا ان شاء الله. كما قلت لكم ها هي 49، ولكن زايدة نغزه ديالها كبيرة شوية. و culasse 49 راه قلنا لكم، كما قلنا لكم راه بجعناه. دابا غنركبو هادشي وان شاء الله ونديرو en marche. شوفوا معنا اخوان، الموتور كملناه، cylindre، culasse، carburateur، كلشي ركب، بقات الشاكمه. غنديرو لها en marche. فلتر، بسم الله، ثانية. هاي طلعت start. هانتوما اخوان، اللهم بارك. الشاكمه ما راكباش، الشاكمه هي ديالها. الشاكمون، غتشوف الصوت ديالو باش تعرفوا الموطور مريقل. هانت انا سكتو، طلع طابلو، هانت تلقى en marche. اللهم بارك. هادي كنادي. غادي نحيدو هادي ونركبو هادي ان شاء الله. راكم عارفين هادي بلا ما نبقاو ندويو بزاف. حيدنا السيدية ديالها، هادي 110 وهادي 125. هاي ال télécommande ديالها، نشوفوها ان شاء الله. سيك سيري. هانتوما كديرها راه كتطلع. سير سير سير، هاتي هاتي، سير. هاي مريضنا مع دوباس، داكشي ناضي كناضي، اللهم بارك. ركب عليه، ها هو ركب عليه بلاتي. يلا سير، اللهم يسر. داكشي ناضي كناضي. سير. كاين، الله يعطيك الصحة. شوف مسكينة كيف باغا تنقض عليهم كلام. سير. داكشي ناضي صافي، مقابل نمشيو. سير حتى العود. ها. داكشي ناضي كناضي. 49 دادا مولي مشي قانوني. تحية للمخزن، تحية للدرك الملكي، احترامات. واحد هو اللي مشي قانوني الخوت، وما كاين على اكس ميل تنادي والسي عادل في الذمه، الله يجازيك بخير ودي السي عادل. تحياتي للاخوان. الله صاحبك يركب على. دعمونا معكم بشي like وبشي abonné وبشي commentaire زوين. الله صاحبك يركب على، ركب ركب ركب، tester. سير ركب ركب، لا قلنا شنو كاين. ما تكسرش بزاف يا يوسف. ها يا اخوان جاية في الطريق، ها يقول لنا شنو كاين. اش بالك اصديقي؟ ها؟ بحال مركب 110 ياك؟ ها؟ بحال مركب 110 الموضوع. مونطيو جماعة، انتم اخوان تشوفوا معايا، اللهم بارك. ما تنساوش خلينا تعليق وتابونوا معنا في la chaîne هادي vlog، كنا كاين شي جديد يوصلكم. اخوان هاد ال marqueur هو هذا ديال première، deuxième، troisième، quatrième، pas mort. هنا ما كيبانوش هنا في الطابلو. غادي نحكو هادو ان شاء الله، نحكوهم ونعاودو نرجعوهم غادي يطلعوا. ها هو اخوان جمعنا، اللهم بارك. الصوت ديالو بحال مركب 49 ميت اصلية. لا تخرشيش ولا ساقله. يلا اخوان ما تنساوش خلينا واحد like، تابوناو معنا في la chaîne vlog، فيما كاين شي جديد يوصلكم، وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم باش ما كاين شي جديد يوصلكم. ها 110 هي تحيدت سيران كيلاس. يلا اخوان الله.